العشرات من عناصر قوات الاحتلال مقتحمين المسجد الأقصى هلأ. عم بيحكوا للمصلين اللي هلأ خلصوا تراويح إنه خلصت الصلاة روحوا على بيتكم. هم هلأ هم المقتحمين المسجد الأقصى. هم بالمسجد الأقصى بقولهم اللي ما في. هلا القوات اقتحمت ساحات مصلى القبلة. هلا خلص المصلين التراويح، عناصر قوات الاحتلال بالعشرات اقتحمت ساحات المصلى القبلي واطلقت قنابل الصوت. هلا شوف كامل عم شيخ، شوف كامل عم شيخ. هتشوف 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 كامل خليكي، كامل خليكي. كمان في داخل المصلى عم يطلقوا قنابل الصوت داخل مصلى القبلة. أمطروا ساحات المسجد الأقصى بالصوت. هجوم من عدة جبهات، هناك الآن نية لإخراج كل المصلين. على البيت يلا، هج على البيت، يلا على البيت. العشرات من عناصر قوات الاحتلال اقتحمت ساحات المصلى القبلي وطلعت كل الموجودين واطلقت العشرات من قنابل الصوت. هذا الاقتحام بس بساحات مصلى القبلة، لكن هم مقتحمين كل المسجد الأقصى. قنابل وين ما كان، بساحات قبة الصخرة، بساحات المصلى القبلي. اقتحمت المصلى القبلي من الداخل القوات. إصابة، يا الله، إصابة لصحفي الآن، إصابة لمصور صحفي الآن. إصابة الزميل الصحفي فايز أبو رميل الآن. إسعاف! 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 إسعاف!